السلام عليكم خاوتي. نطلب المحسنين واللي تخاف المولى عز وجل، لا اله الا هو، ان يتكفل لي بهذا المخلوق. هذا الوليد الصغير عنده مرض نادر في الكبده تاعو، cri de النجار. دينا خطرتين للجزائر، البروفيسور قال لي عنده cri de النجار، لازمته عملية في فرنسا ولا تركيا، زرع كبد ولا appareil الشراء يعيش بها طول عمره. وهذا ال dossier تاعو médical كما راكم تشوفوا فيها، راه مساميه، ها هو راه لكم. ونطلب المحسنين واللي تخاف المولى عز وجل يعاونوني بهذا الملائكه، كما قال الله عز وجل: ومن يحيا نفسا كأنما يحيا الناس جميعا. وهذا راه المخلوق راه كل يوم يتعب وزايد خاف شعبان. نطلب المولى عز وجل، هو الاول الواحد الاحد، ان يسخر لي انسان يتكفل بهذا المخلوق، راه كل يوم يتألم لي في الدار. واللي دار الخير يلقاه امام الله عز وجل، واللي حيا النفس كانه احيا الناس جميعا. وهذا راه ما عنده حتى ذنب ولا معصيه، وهذا ابتلاء من عند المولى عز وجل، اللهم لك الحمد والشكر. بصح نطلب المحسنين تعاوني فيه، كل راه اللي يفرج علي على هذا المملكة يفرج عليه ربي. يفرج عليه رب العالمين ولا يعدل له اموره. وانا راني ما نجمش. الشيء اللي يطلب فيه الطبيب 700 مليون، ابره في فرنسا، زرع كبد، تحاليل ب5 ملايين في فرنسا. نطلب المحسنين لعل الله عز وجل اللي يتكفل به يغفر له ذنوبه. نطلب من وزير الصحة إذا شاف هذا ال message، نطلب منه يجي إن شاء الله، كون راه يدير مبادرة ثانية. لا لا، حنا شعب ايد واحدة ان شاء الله، ويكون كاين فيها حل، وان شاء الله ربي يهز المرض هذا على الملائكة هذا. ديال عينيه وجهه. خاوتي، خويا انا ما نطلب والو. حنا قاصدين الشعب الجزائري، على بالنا كاين رجال ولاد الفاميليا، وعلى بالنا كاين الناس اللي بخير عليهم، وان شاء الله باللي كانت ساعدوا ان شاء الله باللي كانت، واللي دار service، واللي حار على الفيزا، واللي شاف طريق، ولا اللي شاف بروفيسور، اللي شاف اي حاجه، اللي ساهم باي حاجة، راه دار خير كبير في أجره على المملكة. الله. بارك الله فيكم خاوتي وربي.